السلام خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. نهار ديالنا اليوم اكتشفنا الزرقاء حنايا علاش انا اختار مجرمين الملاح اللي كيعرفوا هذا. عملت الفيسبوك باش يطلع لي اللولي. المهم اخوتي العربي عطيهم شي كلمه. كما كتشوفوا اخوتي دابا جبرتونا اليوم نهار جديد، كوميديا جديده، مغامره جديده، وهذه في خطر الخوت اللي كرهونا واللي يحبونا حتى هما. علاش يحبونا؟ علاش يحبونا علاش؟ في خطر صحبه المصلحه. ثانك يو فيري ماتش، قول لهم شكرا. شكرا المصلحه مصلحه بيبا خوتي بيبا. غني لهم داك التيسكو د المصلحه. يس في المصلحه بروفيتيتي يا انا يا اختي سيفرقنا فقط مولانا دابا. استغفر الله. انا خوتي صباح وعشيه قدامي قول لي انت صاحبي، انا الفلوس ما تهمنيش، 20 انت اللي عندي حتى لك فينا صاحبي، انت اخويا اللي ما عنديش. ايوا الصحبه في المصلحه فقط صاوا. خمم مسكو غير انت حرنا كفري هاو. هذا من طوبه. جابوا الاجتماع. انتم على الاجتماع ها اليوم فيها اجتماع الاخر. السلام عليكم. عليكم السلام، معكم كما كتشوفوا الاخبار اخوتي الجديده. دابا جبرتونا ماشيين طالعين واحد الحجره. اكتشفوا واحد الحجره بوبليه واش طايح ولا كيعيطوا لها نغمه. سميتها العرب معلم. تما طالعين نشوفوها غنكتشفوا مع جبرتونا مشينا عندنا واحد الاجتماع طارئ مع السيد محمد العربي المعدني. كريموس محمد العربي المعدني، وكيتم معنا عضو اللجنه الشيخ سفيان. كيتم معنا الرئيس اللجنه. هذا هو الرئيس، هذا وسلمان انا الصحفي ديالهم، الصحفي، وكيتم انا الشاهد، انا الشاهد المشهود عليه. شو انا هاي رحت داخل القسم. ومعنا شي كنقولوا هذه تحيه كاع لي فام. لي فان. ايوا والله. هلو هلا هلو هلا. انا قولي ها انتينا العربي، ها انتينا احنا طالعين نشرو لنا العربي السابع ديالهم. ها هو الزنيزل. دابا واش نطلعو هاي دابا ودامور. انا حاضر معاهم، عم بارطاجي معكم هذا الفيديو هدايا. نتمنى يعجبكم، عطونا الاراء ديالكم وخلوا لي التعليقات ديالكم في الكومنتات اللي بغيتو نعدل لكم، تحديات، مقالب اللي بغيتو. صافي اخوتي، هاي الجامعه، ديك الجامعه تحت هي ديك الجامعه الزرقاء تما كيعمروا الماء. هنا فين؟ ها الجبل، ها الراس الجبل، ها مورانا، ها الراس الجبل اللي كاين في الزرقاء. هاو صافي تمشي توصفين وانت اسمع كيتعاودوا. ايوا الله التليفون تاني مشى. التليفون هما ها هو هادي اللي طالعين فهمنا. مشي هاد الجبل الاخر ها هو هذا اللي كيبان من تطون اللي كيفاش تلش. ايوا والله لا الطبيعه واعره بحال والو نتخالط مع واحد الجمعيه نبقاو صالون لها المساخي خال. ها وجبيبه العربي. ها خلي العربي بعيد وطالعين له وادي.
هكذا. سفيان ما تخممش عاد تصيب راسك. عارفين هما المصري هاد الحومة. ايما عارفين هما وفقاسها العربي. شوف فين هما متسمعوش العاني واقيلا كي كيعدلو لي هيدا. وانت حيت لا فوقي نتوما فاش من جهة وفين انت؟ الله اكبر متسمعوش. شوف هنا هاد الزرقاء عاد كتبان من هنايا. واش هاد العلوج يدور تحت الزول الزرقاء. احنا ماشيين طبيعة خلابة جد مريحة جد جدا. اليوم نبدا الراحة ديالنا نسالكم معنا. شوف هنا باين الويدان باين تاحس في راس الجبل. دابا جوني مورانا وين كان في هاد التلفزة مبقاشي دابا ايوا تكمل قايد عليا هذا. هاد ست سفيان اللي كيعجبو ليا حفا بلاتي باش نجي نوريهم الدراري. ايوا بلاتي واحد ولد نتاحل ما يبانش وقيل. حنا عاليين بزاف تناودو نصورو لكم الهود من تما. ايوا خوتي كنتمنى يعجبكم الفلوق اليوم ديالنا اكتشاف الزرقاء. وتعاونوا بلي لايك وتصابونا في القناه ديالي وبارطاجيو مع اصحابكم. هاد الدراري فين طالعين انا خوتي. واذا عجبكم الفيديو خلوا لي في الكومونتيرات باش قولوا الاراء ديالكم باش نعمل لكم اللي بغيتو. وي على غنشوف هنايا شوف باقي طالع عندكم مسترخص. شوف نجي نوريكم فين مشي. ايوا شوفي نوما. احنا خوتي باقي طالع شوف هاد الزرقاء دابا. تابعونا تسناونا. هما الجمعية ديالنا ديال اكتشاف الزرقاء. شنو جمعية نعدو حنايا؟ الحبيب ما كيشرفنا حنا خايله. السلام كما كتشوفوا اخوان كما كتشوفوا واحد الجمعيه ان شاء الله كنفكروا فيها. كنفكروا كنزيدوا ناكدوا بان كاينه الجمعيه ان شاء الله. كاين الحضور ديالنا ان شاء الله. ان شاء الله. وكنتما باقي ما فكرناش الاسم وبقى يلا في طور الانجاز عاد دابا كنكتشفوا شويه باش ايوا دابا كنكتشفوا شويه واحد اماكن. كيتسمى الرئيس الجمعيه العام وكيتسمى كاينين هو باقي غير صحابي كاين. امين المال هو فقاصه سفيان ولا الرئيس هو اجتماعات ما جبناش اليوم. وكيتسمى حنا كنكتشفوا ان شاء الله في طور الانجاز عاد كنحاولوا نركبوا هذا الجمعيه ان شاء الله باذن الله. تركبوها ونقول لكم اخوتي ماشي جمعيه في المعدن. قال يرجع رئيس المعدن بصح. لا غيبقى يتعاند مع العثماني. دري باقي طالع شوف احنا يا اخوتي طبيعة خلابة جدا طبيعة واعرة. ننصحكم نجيو لينا مرحبا. مزبوط طالعين ديك القرد على الطيح. باقي السعودية ما
تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.